سي سمير. مرحبا. غيبه طويلة هذه. ايوا، عارفه Magic Blue ما كيجيبوش السلعة بزاف، ما كيجيبوش الجديد. يعني ملي كتكون شي حاجة exceptionnelle كنعيط، ضروري نعيط الاخت جيجي، اول قناة اشهاريه. مرحبا، الله يخطيك. اليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على الجديد بطبيعة الحال. ديال les packs هاد المرة. ها les packs، بالنسبة للناس اللي déjà خداو السلعة من عندنا بداك الثمن، نقول لهم سمحوا لينا، ضروري كان تغيير ضروري. التغيير. بالنسبة اليوم الفيديو ما يكونش ان شاء الله طويل، غيكونوا فيه غير واحد جوج ديال les packs، ولكن الاثمنه كما قلتي. هرس دقدق اليوم. هرس دقدق. ما تنساوش les j'aime، les partages، وكذلك الاشتراك في القناة باش يوصلكم الجديد مع سمير دائما. قناة جيجي بريستيج، دائما الجديد. بزاف ديال الناس اللي كنلقاوهم في الاسواق جايبين بحال الروبو ديالكم، ولكن شهادة حقيقية مني انا، لان جربته، la qualité ديال الموتور لا علاقه. بطبيعة الحال. هنا راه كاينين بزاف، كما كنقولها دائما في اي فيديو مع جيجي كنقولها، راه كاينين جوج سيكان، كتلقاي لويز فيتون كيدير 100 درهم، واحد اخر كيدير 25 مليون، بحال كيتشابهوا. بحال بحال. voilà، شنو نقول لك انا بالنسبة الشيء اللي كيمتازوا به شركة Magic Blue، بحال مثلا خديتي un robot من السوق ورخيص، زعما مثلا بحال ديالنا، وتاخذ رخص منه بواحد 100 درهم او 150 درهم او 50 درهم، ولكن شنو هو المشكل؟ المشكل مشات لك ادنى pièce، مشات لك مثلا غير هاد ال gomme هاد الصغيره، خاصك تلوحي هاد الشيء كامل. هذا هو اللي مهم، الصيانة والبيع هو اللي مهم، يعني خاص تكون بعتي pièce وال service après-vente هو اللي مهم، يعني كتاخدي pièce وانت مرتاحه، خاصك موطور، خاصك caisse، خاصك اي حاجة كتلقايها عندنا. الصيانه، الشركة الوحيدة في المغرب اللي كدير الصيانه. الصيانة ما تلقايهاش، خديتي pièce اخرى انت وزهرك. بالنسبة كما كنقول مع الاخت جيجي، كاين واحد deux packs واعرين، pack فيه robot و pièce اخرى بثمن خطير، كاين pack اخر فيه ستة ديال البياسات، عجيب، pack عجيب. بداو بسم الله، ندير غير التذكير، الناس اللي عارفين الخدمة ديال هادشي كامل. غير نجد هنا بالنسبة لاحظي معايا، سكينجبير، الخرقوم، هنا فين ما كان تجي تقول لك جوج حبات. لا، حيت هما كنبغيو نبينوا القوة ديال الموتور. voilà، عندك هاد الكاس راه ما كيتهرش، مستحيل يتهرش. هادو هما اللي كنطحنوا فيهم اصعب. وها الخرقوم، ها سكينجبير. انت درتي الخلطة ديال الطاجين. شوفي معايا هنا، نديرو بحال هكا باش يبان للناس. شفتو؟ كلشي طحن، هادشي الريحة ديالو من الجهده. هادي راه جوج حبات ديال سكينجبير، جوج حبات ديال الخرقوم. اول حاجة عاوتاني كنطحنوها في الدار كتكون هادشي جديده، عرفتي؟ مجهده بزاف. هنايا بالنسبة كما قلت لكم، هاد الكاس كندير فيه حليب سخون او الماء سخون، كنديرو اي قهوة كندوب، ها نسكافيه، n'importe اي قهوة عندنا. ندير sachet صغير، sachet صغير ماشي sachet كبير. هنا كاين جوج ساشيات، كاين الصغير اللي ما عندوش قوه، يعني فراسك ملي ضربت 70 باش عندي القوة في يدي. ديك الضربة الله يستر كانت واعرة بزاف، الله يجعلها مغفرة الذنوب. دوزات معنا الحروبات. 5 ثواني فقط. بديت معكم من البداية. شوف، غيدعيوك صحاب القهاوي. كابوتشينو، كابوتشينو، نسيطرو. هاي هاي هاي. ديري. حلاب. 20 الله يحلاب، جيتي في الكلمة قد هنا مطيشه. مصطلح بلاصتو. كنطبطها، كندير فيها مطيشه بالقشور، بالعظوم، بالزريعه بطبيعة الحال. كاين حتى الكاس. وهاد لا، quantité قليله. وهنايا بطبيعة الحال مطيشة بلا ما هي بالقشور، بالعظوم، بالزريعة، كلشي ليها. وهنايا غنديرو الربيع، نديرو الكرافس، ونسد على la machine، بصلة. البصله ما طحنتيهاش. صايب الموضوع، الكاس ما بغاش يتسد، وندورها هنا نحركها. علام. هنا حتى البطاطا كنديرها بحال هكا. بالنسبة voilà هي. صافي، خليها مهرسه. دابا غادي اللي بغى يصاوب المرقه ولا هذا، دغيا داك الشيء. هو. كاينش. هنا العمارة ديال الدجاج، العمارة ديال الحوت، الميرنا. ما نخليش الموتور يدور، غير واحد شويه، لاحظوا معايا. غير واحد شويه، هاد شوية معايا هنا باش تشوف. ها انتم شفتوا، راه البصله دارها كيف ما هي صاينه. انا قلت غادي يتفرقع الموتور. هاي كلشي طحن، شوف. والله. هنا باش نعمر الدجاج، نعمر الحوت ولا اي حاجه، كنديرها في هاد الكاس العجيب هذا. هذا كاين كيما قلت لك ال purée، اي حاجة بلا ما. اللي عنده الكاس. ال bébé حتى هي voilà. غادي تنفعو. كاس كبير. كندير كاس العصير، زولت هذا، ركبت هذا، كتبدل الخدمة كامله. هذا مهم الناس ديال الريجيم. تا شوف كاين مخبي التقضيه. جبتها، شوف كيفاش كندير. رمان هذه وقيتو، والله الا. قطعية بحال هكا. عرفتي الناس الكبار مساكن كيبغيو ياكلوا، ولكن داك الحشف ديالو كيبقى صعيب باش يندغوه. كان صعيب باش رمان، خاصك دير شي دواز. هنايا، voilà. حنا غنديروه هنا. نديرو هنا في الوسط، نخدمو la machine. هنا كطحن. voilà، رمانه. هذا راس. ها هو الماء بالرمان. مستحيل شي ماكينة تخرج لك الماء بالرمان، حتى حاجة ما كدوز من غير الماء. وكندور احسن ماكينه، احسن ماكينة توجدي بها الماء ديال الرمان. بطبيعة الحال ماشي غير الرمان، كينزلوا حاجة اخرى. بغيت خاطر الرمان كديري معاه حتى الليمون. هذا عصير. ما كايناش ماكينة كطحنو، هذا كاينه ماكينة صايبه. voilà، هو الماء الليمون والماء الرمان، احسن عصير. عرفتي رمانه. بعض كنبغيو نديرو هكا الكيكه، ولكن بالعصير ديال الماندالين ولا ديال الليمون. الصراحة كتنفع بزاف الناس اللي كيديروا الرياضه، الناس اللي كيديروا الرياضة. الناس اللي كدير ريجيم ايضا تقدر تستغل هذا الروبو هذا. بزاف الحوايج بحال الخرشف، البصله، الحوايج اللي ضروريين بحال الحامض الا بغيت ديري مع الماء. والكرافس حتى هو الكرافس كياخذ حتى الماء هو. ديالو. وهنايا بالنسبة لل déchets، هذا ماساج ما ديري ماسك الوجه. ما يتلاحش. هذا ديما العسول تاكل directement. كاين الناس اللي كيبغيو الغسيل ديالو ساهل. ديرنا شي طاجين ولا كيفاش؟ ديرو الطواجن، كاين الطواجن دابا نشدو هذا. راه كيطيب زوين. انا الطياب ديالي واعر. ياك تعاون شوية المدام؟ في الطياب. آه. نهار الحد. ولا هي نهار الحد. نهار الحد. دير نهار في الاسبوع. نهار الحد، نهار في الاسبوع كنطيب ليها ولا خلاتني. ياك. هنايا بالنسبة للربيع، ها هو جمعناه هنايا، نسدو على machine ديالنا وندور الربيع حم. voilà، بالنسبة للربيع، بالنسبة للحم معايا الربيع ها هو. بكل سهولة. عينك ميزانك. بالنسبة للربيع هنا ديري اللحم، اي حاجة بغيتيها râpée يمكن لك ديريها. نزول هذا، كناخذ الموس الثاني اللي هو هذا. هذا بالنسبة les juliennes، اي حاجة بغيتيها en julienne تركبيها هنا، كتسدي. 5 ثواني فقط. شوف. كاشير، فرماج، اي حاجة بغيتيها بحال. هذا ملي كنحكو في الحكاكه ضروري كتضرب ليه. ضربي صبعك وما يخرجش بحال هكا. هذاك هي واعر، هذا فرماج بالزربه، 50 غرام ديال الفرماج خرج لك بحال هكا. عمري بريوات، عمري اي حاجة. نفس الموس هو كندير هكا، كنقلبو هكا. الا قلبتو هكا. كتبدل الخدمه. يعني اي حاجة بغيتها مدورة rondelle. الطاجين ديالي شوف. يا سلام. même taille، même épaisseur. عرفتي فرا مشات العين ديال واخا تجيبي أكبر ضيعش ما الوقت، الغدا ولا العشاء دغيا يتوجد. في البلاصة حطيه في الطاجين بحال هكا، دوري عليه اللحم. بس اللي عنده شي سيري. راجل قبيح يقول لها شوفي شد العباد الوقت. ياك شد مسطرة برا قد قد. لا بصح ملي كتكون الخضرة مقطعه بنفس العبار كطيب. كطيب في نفس الوقت. طبيعة الحال هذا هو الديكور اللي زوين. هنا كنخلط هذا vapeur، الكيك، البغرير، المايونيز، اي حاجة بغيتي تدربها كنك تدربها هنايا. كنزول هذا وكندوزو لهاد الكيسان. هنا عندي 4 الكيسان كما كنقول دائما مكير نشرب فيهم، كل واحد في الدار بالعصير، كل واحد صاوب ليه الكاس ديالو. هادي معايا الماكينة on branche في الضو. شوف معايا يجي هنايا الماء. كتخلعني ملي كدير هاد العملية هادي. الماكينة كتعوم. هذا غواصه. كتعوم ديال بصح. غواصه حقيقيه. أوه. تتسكت وعاودي. oui كتشللها. وخدميها وهي دير لها شوية شامبوان. خدمها بالحمام. بزاف هادشي. هنا باش كنعرف la machine. تبارك الله عليك. هي هذه la machine العجيبه، الا سخنات تقطع الضوء على راسها بوحدها. هاد la machine اللي بغاها راه الثمن تاعها معروف 750 درهم، ولكن بقاو معايا هي اللي جات صاحبتها معاها كيتبدل الثمن ديالها. ضروري نعرفكم على صاحبتها، بقاو معايا نوريكم صاحبتها. ما تنساوش les j'aime، les partages لخويا سمير. يا سمير شتك باغي دير ال ménage؟ ايوا دابا ندوزو لختها. ختها اللي قلت لك غتجي معاها وطيح الثمن، هذه هي ختها. هذه aspirateur عجيبة رائعه. هذه عاوتاني الجديد. واعرة هذه، top، كبيرة من التحت، ال design تاعها واعر، الشدة تاعها واعره، شي حاجة خطيره. فيها جوج، فيها بالنسبة l'aspirateur ديال الارض، لاحظي معايا هنايا بالنسبة اش كنشدها برجلي، ان l'aspirateur كتشد ليا حتى الزربيه. هنا بالنسبة للربيع، لاحظي معايا هنا الهوت لاين، اصعب زربيه على الاطلاق. شوفوا معايا داك الجبل كامل ها هو، هذا باش تشوفوا الناس هنايا كنحركها بحال هكا، كنمشيها وكنجيبها باش كتنوض ليا الشعر اللي كاين في الزربيه. مستحيل تبقاي aspirateur تجبد لك الربيع من تحت الزربيه. هنا بالنسبة للارض تاع معايا بسرعة فيها جيبيها ولا كتطور ما تجيبهاش. هنا بالنسبة للزربيه العادية هي كتسمى aspirateur قويه، هذه كتسمى خديت aspirateur بثمن جد مناسب، مستحيل تلقاي حاجة aspirateur في الاسواق. هنا غتزوليها شوف الزربه سريعة كتصور جميع الاتجاهات. عندي القناة نزول هذا كنركبها. هنا بالنسبة لل coulisse القناة اي حاجة بعيدة عليا كنضغط على هذا كنركبها، كتبقى عندي هذا الراس كندوزها للقناة بسرعة. بالنسبة لل coulisse الشراجم كنزول هذه complet، واحد معايا كنخدام الزرب كنحيدو هذا كنركبو هذا. هنا بالنسبة للقناة ال coulisse ديال الشراجم. بالنسبة للمانطات الماطلات، هنا بالنسبة للمانطات الماطلات كنركب هذه كنخدم المانطه اي حاجة عندي فيها les canapés الفوتايات كنخدمها بحال هكا، كندوزها بحال هكا تحيد ليا اي حاجة، التخمال كامل كنخدم بهذه، القناة بهذه كنحيدها بحال هكا كنضغط عليها، ها هي ها l'aspirateur ها البواطه كنديها ها ال bouton كنخوي كلشي نطويها بسهولة نعاود نرجعها. حتى بالنسبة للناس اللي عندهم الحساسية راه مخيرة بزاف، هذه مهمة تكون عندكم، فيها بزاف ديال الخدمة. كتكبر كتصغر يعني كيف ما بغيتو. بالنسبة للاغ يعني الحشرات فيها بزاف الناس تفرجوا اللي تفرجوا فينا في les aspirateurs تاعنا اللي كنديروا غيعرفوا كل aspirateur اش كتصلح. بالنسبة لهذه كدير 800 درهم، وبالنسبة لل pack 750 درهم زائد 800 درهم كتساوي 1000 درهم. يعني الا خديتي جوج بياسات. كتاخذهم غير ب 1000 درهم، بحال مثلا خديتي ب 800. لا واخا. كيبقى الروبو. غير ب 200 درهم. الروبو زائد aspirateur. aspirateur. 1000 درهم. 1000 درهم فقط. Voilà. البنات، هذه فرصة يعني لا ناقص. تعوض. 550 درهم ناقصينها مرة واحده. يلا حداقه. كتاخديها. الحداقه باقل ثمن. بطبيعة الحال ماجيك بلو معروفين. تبارك الله عليك خويا سمير. اول حاجة نقول لل clients ديالي كاملين، وكنتحدى اي واحد في المغرب، هذه اي واحد نتحداه، ماجيك بلو هي الشركة الوحيدة اللي كتصاوب السلعه، لان عندها ال techniciens تاعها وعندها ال pièces de rechange ديالها. حنا ما كنشريو السلعه، السلعة ديالنا. دابا غادي ندوزو pack الثاني. اذا بعد ما شفنا الروبو كيفاش كيخدم وكذلك aspirateur العجيبه، عندنا دابا واحد ال pack مغاير. pack الثاني. ولكن هذا pack كبير تبارك الله. العروسة. واللي ماشي عروسه تولي عروسه. لا، تاخذ العروسه. Voilà، بالنسبة دابا حاليا ماجيك ما شاء الله تخدم على الباكات، يعني كنسيرو حتى حنا الموضوع، كنسيرو الوقت، وان شاء الله في المغرب يكون كلشي ديال باكات مطليين. ودائما ماجيك بلو والصباط. voilà، وافكار. بالنسبة لل pack الثاني، كما قلت لكم، ال pack الاول اللي فيه ال robot l'aspirateur كيدير 1000 درهم، هذه ما كايناش في المغرب. دابا ال pack الثاني كتكون هاد الضراب بالمواس تاعو ربعه، hachoir ديال 250 درهم، ها هي فيها الزاج، فيها ال inox، فيها الماس مضروبين ديال ربعة. فيها جوج ديال Voilà، فيها جوج، فيها الزاج بالماس خير تاعو. الفكرة. موس هنا، وحتى ديال ربعه كاين هنا وكاين هنا، والضراب والموس، كلشي كاين هنا. هذا حتى هو pack داخل مع ال pack هو الثاني. كاين الطحانه ديال القهوة ديال برا، ماشي اللي كيبيعوا في السوق هنايا. حاجة qualité، شوفي معايا كيفاش دايره، inox. بلاتي بلاتي، ما نبين واحد الحاجة فيها عجبتني، شوفوا معايا. فيها الموس وفيها السنان. الموس مهمة. والسنان. ما تاخديش شي حاجة jetable. يعني شي حاجة قويه. شي حاجة قويه، زائد هذا الضراب هذا ديال اليد، ال mixeur ديال اليد هذا inox، شوفي معايا. هذاك صحيح راه باين. واعر صحيح، شي حاجة qualité، هذه ما كيعرفوهاش الناس العاديين، حنا حريفيه كنفهموا في هذا الشيء. هذا inox، هذا واعر، طحني به ما يتصداش لك، تاكل شي حاجة نقيه، ومع الكاس ديالو هو هذا. راه فيه العبارات كما العبارات. كتلاحظوا بالمليليتر. Voilà، كاينه هذيك الماكينة ديال العصير حتى هي inox، والفوق ديالها زاج. زاج. المهم كاس حتى هو عندها الاخر ديال انا بصراحة الزاج. كيعجبني الزاج على البلاستيك. الزاج شوية صحيح. كيكون صحيح وصحي. هي خمسة ديال السرعات، الماكينة كبيرة ماشي صغيره. هذا الماكينة الخامسه، زائد inox. Bouilloire. لا، voilà، صوري. شوف. من الداخل Inox. من برا inox. هذا عندي في الدار، انا تقريبا في داري عندي انا تقريبا عندي شي 4 سنين. ياك؟ بغيت مع جهة تبارك ال pack الله. قال لي هو نيت غنمشي نشوف واش داك عندي مصدي ولا نحلو من نلبسو. قلت والله ما كيبقى فيه هو هو. الصراحة. هذا سخان ديال الضوء. هذا ال pack اللي فيه واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ناس بزاف، يلا نص شو ولد هادشي ولد ليا. لا، حيت بعدا جوج ديال les bols. Voilà. وحاجه اخرى بالنسبة لهذاك. فيه ثلاث السرعات. ثلاثة السرعات. واحد، جوج، شفتوا؟ ما ثلاثة، كتكونش عندي normalement. الموتور كبير، ماشي واحد صغير. عندي واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، وهذه هي ستة. 750 درهم كتاخديهم بستة. اش كتقول؟ يعني بحال كتاخدي 1000 ريال ولا 100 درهم الواحد، هادشي كامل. تبارك الله غير عليكم والله 750 الا درهم. ثمن. هي اخويا، اش هاد السخاوه عاوتاني؟ جيبي شي كارطونه. واش كاينه شي مناسبة ولا كبيرة. كيفاش؟ كارطونه كبيرة وجمعي. اش هي المناسبة ديال اللي درتو لنا هاد التخفيض؟ مناسبة انا ال patron ديالنا تسطا ولا يخلي يسلعوا. تحية خويا مصطفى مول الشركة bien sûr ديال ماجيك بلو، اللي دائما كيقلب على افكار جديدة وتبارك الله عنده سلعه غزاله. ودائما كنفكركم، ماشي غير التخفيض، ماشي غير هذا الجوده، وانما كذلك الصيانة اللي هي اهم حاجه. ملي كتاخدي واحد الروبو ولا كتاخدي اي اله، فهما كيصاوبوها لك bien sûr على ضمانتهم. على ضمانتنا. وانا بطبيعة الحال حسب انا الا بغيت ناخذ شي حاجة وقال لي كنعرف ان مولاها كيصايبها. واخا شي عيالات كيتشكاو منك شوية في التعاليق. لا، التعليق دائما، التعليق كاين بياع وشراي كيديروا راسهم عيال. ها. بياع وشراي كيديروا مرا، يقول لك سيري عند فلان هذه الفلاني، جديده. انا ما خدمتش. راه كنشوفها حتى عند رشيد espace تركي. شوفوا، نقولوا الرجالة جبنا نيشان. الله الجديدات. والمهم البنات، والله الا هميزه غزاله كتساهل بزاف ديال التشجيع الماجيك بلو اللي دائما كيجيبوا لنا الجديد وهما السباقين دائما. حنا راه بدينا معاهم من ال départ. شحال معاه ماجيك الحمد بلو؟ لله. تقريباً ماجيك بلو، باش عرفوا الناس، راه عندها تقريبا واحد 38 سنة في ال domaine. ما شاء الله، ما شاء يعني الله، ما كان ما شاء ما الله. كتقول ما كانوش الناس كيعرفوا الكيسان المقارج. وياه. ماشي الناس وياه. كيعرفوهم. وياه. اما دابا كما قلتي، التليفون سهل بزاف د الحوايج. الديكور اللي كنحمش انا هو ان نمشي يصور، كتلقى الشركة كيصور لك la machine وكيبيعها على اساس الشركه. مرحبا، ثلاثه. خويا سمير، بالنسبة لهذا الفلتر هذا، انا بالنسبة لي خصو يكون في اي منزل، في اي منزل. علاش؟ لاننا كنحافظوا على صحتنا وصحة وليداتنا. طبعا الماء ديال الروبيني، بزاف ديال الناس بداو كيوعاو ان ضروري خصنا ناخذ الماء المعدني كبديل او الماء المصفى اللي كيتباع في القراعي. bien sûr ملي كتحسبي يعني في الشهر كطلع لك قضية شويه، واحد البينكا اللي كتزاد على دوك البينكات اللي انت عندك. 450 درهم في الشهر. في الشهر اللي كتحطي على وليداتك في المدرسه، على بزاف ديال المصاريف اللي كتكون عندك. لا، 450 درهم اللي ديال الدار. ياك؟ ديال الدار. اما لا دوك 2 دراهم القرعة صغار ولا 500. لا، دوك ما نهضرش عليهم. 600 درهم. دوك القريعات اللي كنصيفطوا مع وليداتنا ما نعاودش لكم. ديك 600 درهم. ولكن الا كنتي ذكية غادي تاخدي من عند ماجيك بلو هاد الفلتر هذا. الفلتر العجيب. عرفتي الناس اللي خداو هاد الناس اللي ولكن الا كان شي ثمن زوين. الناس اللي واخدين هذا الفلتر، اول حاجة الناس باش يعرفوا، هذا الفلتر هذا راه فكرة ديال جيجي. قال ملي كان طالب والفلتر والفلتر والفلتر. قبل ما يجيبوا اي واحد، ماجيك بلو هو الاول اللي كان جابو. هذا الفلتر هذا بالنسبة للناس اللي خداوه من عندنا داوه. دابا انت مثلا خديتي من عندي، ديتيه للدار كيتركبوا، ملي كدوز واحد الشهر كتعاود تعيط لي تقول لي: سمير، عرفتي الحجرة كي ولات؟ كاين اللي كتلقاها كحلة، كتلقاها صفراء، كتلقاها قهويه. تقولي شنو هادشي؟ هو داك الشيء هو اللي كنتي كتدخلي لذاتك، مابقاش كيدخل. ولات هاد الحجرة كتحبسها. بالنسبة غير بالنسبة هذه الاسئلة كيقول الناس في الواتساب وكنجاوب عليها دابا حاليا باش كلشي يستافد. بالنسبة للحجره، ملي كاين اللون ديالها كيتبدل، كناخذ قطعه الحرش الزيرو ولا كناخذ غير شي موس وندير بحال هكا جره خفيفة بحال نقرا خيزو، نحيد داك la couche. تنقي داك. voilà. كتبقى تنقيها، كيعاود اللون تاعها كيرجع ابيض. هذاك دليل على دوك الاتربه اللي كيدوز والجراثيم اللي ما كتبانش لينا بعين مجرده وكنشربوها في الماء. حتى لو غليتيه راه كيزيد داكشي. راه ماشي ملي كطيبي الماء راه صافي كيمشي هذاك الجراثيم وداكشي، لا، كاين جراثيم اللي كتموت وكاين اللي ما كتموتش. بالنسبة لهذا الفلتر فهو كيبقى بديل الماء اللي كنشريو وكيتقام علينا غالي وكتزيد عليك في المصاريف. انا كنت مشيت للداخله معاكم bien sûr لا ماشي الداخله، العيون بغيت نقول، الداخلة حتى هي مشيت ليها. المهم الناس ديال الصحراء بعدا تحية ليهم، تحية كبيره، الناس ديال الكرم والجود، ودخلنا البيوت ديالهم وكرمونا، الله يكرمهم. ولكن لاحظت انهم كيشريو الماء. كيشريو الماء بزاف، فقلت لي علاش لا ما نديروش واحد الفلتر نركبوه في البيوت ديالنا ونوليو كنشربوا واحد الماء نقي صافي، نشربوا اتاي نتنغموا به، نطيبوا لوليداتنا بالماء صحي ومفلتري. فقال لي علاش لا نجيبو ان شاء الله. فعلا هنا ومشي جري جاب من هنا. وجاب، اش غنقول لكم، كمية كبيره. وتبارك الله تمشى مزيان. دابا حنا الا بغينا نركبوه، واش خصنا ضروري واحد الروبيني خاص؟ الروبيني عادي ديال بحال ديال الكوزينه، بحال اللي مصور هنايا. ياك؟ الروبيني العادي كنحيد الفيلطاج. انا عندي بزاف ديال الفيلطاجات، يعني الفيلطاج اللي كيركب لك في الروبيني غتركبي. وبالنسبة للطريقة ديال التركاب ديالو، راس une fois تحطي الفلتر حداك في الدار، طريقه سهلة بالنسبة لحطيتيه بحال هكا. بزاف ديال الامراض اللي كنواجهوا في حياتنا، مثلا بالنسبة للجهاز الهضمي راه كيكون من الماء. شحال من مرة مثلا كتكبي الماء تشربيه كيضرك، علاش؟ لانه ما مفلتريش، هذا هو السبب. واخا بالنسبة ل بالنسبة اش كيجي معاه؟ الفيلطاجات هما هادشي راه كامل كتستعملي فيه غير واحد. نعم، وهذا راه رخيص، ما كيطلعش عليك غالي بحال دوك الكبار، دوك الفلترات اللي كيتركبوا، خاص كل مرة تجي كيطلعوا بواحد الثمن. كيجيو ال techniciens خصهم يتخلصوا. Voilà، هنايا كنحل بحال هكا الفلتر ديالي، هذه غير بسرعة باش يفهموا الناس. كنفتح هذا بحال هكا، كنحل بحال مثلا هو الروبيني ديالي، كنحيد واحد الفيلطاج من هنا، كنخشي هذا بحال هكا، كنشوف الفيلطاج غير يركب ليا. كاين بزاف ديال الفيلطاجات، حتى ما ركب ليا حتى واحد، كنخشي هذا بحال هكا. عندك يعني انواع. Voilà، يعني عندي بزاف الانواع. كنركب بحال مثلا ركب هذا ال filetage، كنرجع هذا بحال هكا. هذا هو ال support، كنركب هذه، كنركب هي بحال هكا، كيبقى بحال هكا عندي في الدار. الا بغيت الماء ديال الروبيني راه كيهبط directement من مثلا بغيت الروبيني. نغسل المواعن كنهبط الماء directement. تستعملي هذا العادي كيمشي نيشان. بغيت الماء ديال الفلتر بغيت راه نطيب كندور. مويها ولا بغيت نطيب Voilà، نشرب نيشان. كندور هذا. كيدوز الماء من هنا. وكيدوز من هنا كيدوز هاد الحجره. هاد الحجرة كتكون فيها واحد الفلتر اللي هو هذا. هذا هو اللي كيصفي. وكيتصفى. هاد الفلتر درتو لنا واحد البرومو. بطبيعة الحال. ياك باش تشجع الناس ياخذوه، وفي نفس الوقت يشربوا ماء صحي. بطبيعة الحال، بالنسبة للناس اللي déjà شافونا اول مره، هذا الفلتر هذا اول مرة جبناه كندير ليه 400 درهم، طيحناه 300 درهم، طيحناه 250 درهم، دابا كنديروا ليه 150 درهم. يعني كتاخذ 150 الفلتر درهم. 150 درهم، ولا خديتي جوج كتعطيك الشركة واحد gratuit. الا خديتي جوج كتعطيك الشركة واحد gratuit. جوج بحال شحال؟ كيطلع لك شحال كيطلعوا؟ جوج كيطلعوا 300 درهم. واحد gratuit، يعني بحال كتاخذي 100 درهم للواحد اللي دايرها الشركه. كما قلت لك، بالنسبة للاثمنه واحد المدة يعني بسيطة. واحد ليك، واحد اللي عزيز عليك، واحد واحد خبيه. اعز. لا، واحد ولا عزيز خبيه. ولا خبيه، كاين خبيه دابا. Voilà، بالنسبة لهاد الثلاثه، الا خديتي جوج 300 درهم، واحد 150، جوج 300، واحد كيعطيو لك الشركة gratuit فابور. فابور. كتاخديه بطبيعة الحال. هذه الهمزة ما خصكش تفوتوها. وبالنسبة لل stock فرصة تاعها زوينه. راه كاينه غير 200 pièces، ما كاينش بزاف، تقريبا 200 250 هو ال quantité اللي كاينه. هذا هو ال promotion اللي غنديرو حاليا. وبالنسبة للناس اللي بغاو السلعة في كازا، راه كاين جوج محلات، كاين بورغون هنايا وكاين عين الشق، كاين الاخت الزهراء. حدانا كاينه بطبيعة الحال. في التضامن مع الضمان الاجتماعي. الاجتماعي. حتى الضمان الاجتماعي راه كاين دوك الكياطه. المبادرة الوطنيه. الرقم ديالكم شحال؟ 37. 37. هذه البلاصة اللي كانت فيها جيجي في الاول. Voilà. فين كنا المبادرة حنا؟ الوطنية رقم 37، كانت تما الزهراء. الزهراء تلقاو عندها نفس السلعة نفس وبهذا السلعة، البرومو نفس ولا حنا البرومو، من طرف نفس جيجي كلشي. بريستيج. بطبيعة الحال. وبالنسبة للناس اللي بغاو السلعة في كازا، راه كنديروا livraison زائد 30 درهم حتى كنديو السلعة ونتخلصوا. وبالنسبة لخارج كازا راه كنتخلصوا هي الاولى باش كنصيفطوا ضروري السلعه. ضروري. ومرحبا نفس بكم. ال système. اذا خويا سمير، شكرا بزاف. مرحبا. الحلقة كانت رائعة وكلها برومو، ما يمكنش نفلتوها. ما طبعاً. تنساوناش من les j'aime، les partages. قبل ما تشجعوني خصكم تشجعوهم، لانهم دائما كيجيبوا لكم الجديد بطبيعة الحال. والاثمنه جد مناسبه. مرحبا. اذا الى اللقاء.